الثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم آنس وحشته وارحم غربته وأسكن روعته واصل وحدته وأسكن إليه من رحمتك رحمة يستغني بها عن رحمة من سواك واحشره مع محمد وآل محمد. اللهم فرح روحه بثواب الفاتحة مع الإخلاص والسلامات. الحكم لله. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. خدا متعال إن شاء الله که رحمت و مغفرت بکنه خدا بیامرزد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك
السلام علیکم دوستا، امیدوارم که جور صحتمند و سلامت باشین. دوستا، محمد علی حقجوره در غزنی بسیار در بیرحمانه طریقه کسا در شهادت رسانده بوده که روز سه شنبه بیگاه چهارشنبه نصفه شب بوده که صرف کابل سونی غزنی مرافته ده میخواستن سونی مالستان بوره دیگه از پشت چی قدی سر قدی پشتل میزنه دیگه در شهادت رسنده. امروز فاتحه شسته از طرف برادرها و قوما. امروز فاتحهش برگزاشته در منبره القدیر دوستایی که در شهر کویته است نزدیک هستن شرکت کنین. بر خوشبی بچه پیدری سربر مرا نداره سرما خودم بنية غفران مع الإخلاص والسلام. الحكم لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. خوش آمدید. نه مدرسه بخشش نظری خود دیگه آفیس مادرم بود نمی‌لگید خب من المورس دکان که انا تفهم شيء بس صحیح اوکی چه بله دیگه شنگه مشابه اسمه إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار لفي نعيم
وما أدراك ما يوم الدين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدريك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدريك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم اجعل محيانا محيا محمد وآل محمد ومماتنا ممات محمد وآل محمد برحمتك يا أرحم الراحمين رحم الله من يقرأ الفاتحة بنية غفرانه مع الإخلاص والسلامات الحكم لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون خدا متعال شمك رحمته مغفرت کنه خدا بیامرزه الذي خلقك فسواك فعدلك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك
ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدريك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله العلي العظيم اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير ومغفرة لأموات الحاضرين لا سيما المرحوم المغفور المنذور اللهم طيب ترابهم ويسر حسابهم واحشرهم مع الأئمة المعصومين عليهم السلام اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل حفرة من حفر النيران اللهم فرح روحهم بثواب الفاتحة مع الإخلاص والسلوات قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون خدا والرحمة بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وآتوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم
ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وأهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم. واعف عنا واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم بلغ وأرسل ثواب ما قرأناه بعد القبول منا إلى روضة نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ورياض جميع أنبيائك ورسولك وأوليائك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وتجاوز عن سيئاتهم وخطئاتهم واحشرهم مع الأئمة المعصومين. اللهم فرح روحه وروح المؤمنين والمؤمنات بثواب سورة الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. خطاب الرحمة. إنا لله وإنا إليه راجعون. خداوند تبارک و تعالی این مرحوم مغفور مؤمنی که این مجلس برایت برگزار شده است مغفرت کنه انشاءالله. روح مرحوم مغفور مؤمن از همه ما مجلس از بازمانده های مرحوم مغفور راضی و خوشنود کنه انشاءالله. با آیمه معصومین و شهدای کربلا محشور شد انشاءالله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين اللهم اغفرهم وارحمهم واشرهم مع محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين المعصومين إلى روح المنبي المعفور المؤمن الممنون بثواب الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. صل على محمد وعلى آل محمد. خوش آمدید سرجی. إنا لله وإنا إليه راجعون. خداوند مغفرت کند بیامرز علی رحمت خویش فرمان انشاءالله با آیه معصومین و شهدای کربلا محشور انشاءالله از همه ما مجلس از بازماندگانش راضی و خوشنود انشاءالله. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم
بكل شيء قدير. اللهم إن كان مسيئا فزد بإحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه وأكرمه. اللهم واحشرها مع أئمة الطيبين الطاهرين المعصومين إلى روح الميت المنذور بثواب الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. الحكم لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. خدا المتعال إن شاء الله رحمته ومغفرته خدا بيوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. رحم الله من يقرأ الفاتحة بنية غفرانه مع الإخلاص والسلام.
إنا لله وإنا إليه راجعون. خدا رحمت کنه. الحكم لله العلي الكبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. له الأسماء الحسنى. يسبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعلها عندك في العالمين واخلف على أهله في الغابرين. إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والشهداء وإلى أرواح أموات الحاضرين. لا سيما إلى روح المرحومة المؤمنة المنذورة المنية. نهدي ثواب الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. خدا رحمت کنه. أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا
فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق في مقعد صدق عند مليك إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك في مقعد صدق عند مليك مقتدر صدق الله العلي العظيم اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والشهداء لا سيما روح المرحوم المغفور المنوي المنظور المؤمن الصالح رحم الله من يقرأ الفاتحة بنية غفرانه مع الإخلاص ومع الصلوات الحمدلله قارئنا لله وإنا إليه راجعون خدا رحمه مشمل خدا بیاد بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم خلق الإنسان علمه البيان
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك رافع الدرجات إنك ولي الحسنات إنك على كل شيء قدير رحم الله من يقرأ الفاتحة بنية غفران مع الإخلاص ومع الصلوات آمنا بالله وإنا إليه راجعون خدا بیامرزش خدا رحمت بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان
ببركة ختم القرآن العظيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والشهداء، لا سيما روح المرحوم المغفور المنبي المنظور المؤمن الصالح، رحم الله من يقرأ الفاتحة بنية غفرانه مع الإخلاص ومع الصلوات. قال إنا لله وإنا إليه راجعون. خدا رحمت إن شاء الله. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الحكم لله العلي الكبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه ربه والمؤمنون. آمن الرسول بما أنزل إليه ربه كل آمن بالله وملائكته وكتبه
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. رحم الله من عاد الفاتحة مع الإخلاص والصلاة. إنا لله وإنا إليه راجعون. خدا رحمه. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون والطور السينين والتين والزيتون والطور السينين وهذا البلد الحميد. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل السافلين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والشهداء لا سيما على شان روح مرحوم المغفور المنذور. نهدي الثواب الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. الحكم لله. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. خدا تعالی ان شاء الله که رحمت و مغفرت بکنه. خدا بیامرزه.
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رحم الله من يقرأ الفاتحة بنية غفرانه مع الإخلاص والصلوات الحكم لله قالوا إنه لله
وإنا إليه راجعون. خدا متوجه باش رحمته مغفرت بکنه. خدا بیامرزد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العلي العظيم. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عواقب أمورنا وأمور المسلمين المؤمنين الحاضرين خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. رحم الله من يقرأ الفاتحة بنية غفرانه مع الإخلاص والسلام. الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. خوش بأرواح أموات المؤمنين المؤمنات أموات الحاضرين، بخصوص خشودی روح مؤمنین که این مراسم به یادش برگزار شده صلوات محمد کنید. اللهم صل على محمد و آل محمد وعجل فرجهم وسهل مخرجهم وأهلك أعداءهم واحشرنا معهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العلي العظيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، سيما المؤمن المني المنذور المرحوم. اللهم اغفر له وارحمه وتجاوز عن سيئاته وخطيئاته واحشره مع الأئمة المعصومين صلوات الله عليهم أجمعين. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واغفر له. اللهم اغفره وارحمه بثواب قراءة الفاتحة مع الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجلنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. خدا رحمت خداوند از این صادقانگان برای بازماندگانش مرحمت بفرماید. برای خودش خداوند ایشان را در جوار رحمتش جای دهد به برکت صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا
إنا لله وإنا إليه راجعون. تورطنا إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. اللهم فرح روحهم وارحم سائر المؤمنين الحاضرين والغائبين والشهداء والصديقين والمعصومين. لا سيما إلى أرواح المؤمنين الحضور نحدث بالفاتحة مع الإخلاص والصلوات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تقضى والرحمة إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام
الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. رحم الله من يقرأ الفاتحة بنية غفرانه مع الإخلاص والصلوات. الحمد لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. خدای متعال انشاءالله که رحمت و مغفرت بکنه خدا بیامرزه. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
كما دخلوه أول مرة كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم واغفر عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم نقر قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن واشف مرضانا بالقرآن وسلم مسافرينا بالقرآن وارحم موتانا بالقرآن وعجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين رحم الله من يقرأ الفاتحة بنية غفرانه مع الإخلاص والصلوات الحمد لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون خدا مترجمة رحمته ومغفرته كنا خدا بيوم الزمن إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا إن أحسنتم لأنفسكم
كما دخلوا أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم آنس وحشته وارحم غربته وأسكن روعته وصل وحدته وأسكن إليه من رحمتك رحمة يستغني بها عن رحمة من سواك واحشره مع محمد وآل محمد اللهم فرح روحه بثواب الفاتحة مع الإخلاص والصلوات الحكم لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون خدا مترجمة رحمته ومغفرة خدا بيوزن هسه شاش بجهز شاش عسى